وتوا مع صغيراتنا في الدكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM، زهرة الحياة. صباح الخير، صباح الخير، صباح الفل والياسمين، صباح النشاط. الأصدقاء صايمين ولا فاطرين؟ فاطرين وصايمين، هذيك هو كل واحد وجهده. معايا بنوتة مزيانة وجميلة في الدكتور كيتس اللي باش يولي الشيف كيتس ده اللي هكا، خاطر كلهم شيفين محلاهم. عالسلامة. عالسلامة. شنو أحوالك؟ لاباس. ça va أنتي؟ ça va. شو اسمك يا مزيانة أنتي؟ اسمي آيات. اسمك آيات ولا حياة؟ آيات. اسمها آيات من الجمال ما شاء الله. آيات شكون أنتي؟ آيات النهاري. اسمها آيات النهاري. قداش عمرك يا آيات؟ 5 سنوات. أنت قد ستي؟ لا. أنا هي ذيك، شو اسمها ستي ذيك؟ ستي سارة. ستي سارة، وستي هذيك؟ ستي رجاء. ستي رجاء. أنت قدم عمرهم 5 سنوات زاد هما ولا أقل؟ هما أكثر. قديش تعرفش قديش؟ ما نعرفش. ما تعرفش. هاي قل لي ساعة أنت يا آيات، أنت صايمة ولا فاطرة؟ صايمة. باب قديش قعدت تصوم، ساعة ولا ساعتين؟ فاطرة. أوه، فطرت بكري؟ أنت وشكون فطرت؟ وحدي. شنو فطرت؟ احكي لي قل. قهوة. قهوة كهو؟ قهوة وشمية. قهوة وشمية، وخذيت معاها مع ضيمة وشوية خبزة؟ شوية عاد هذا مش نسميش فطور قوي. قهوة وشمية لازمك تاكل معاهم حاجات أخرى. باهي؟ باهي. صحيتوش معاهم الحليب مثلا باش كي تصيم ما تجوعش هكا ولا إيه؟ وشكون ياخذ يصيم معاك في الدار؟ ماما. ماما تصوم وانت تعاونها ماما في الكوجينة؟ لا، ننصر معاها بس. كهوة؟ وعلاش ما تعملش في الكوجينة تعاونها انت؟ ولا انت ما تحبش؟ ولا ماما ما تخليكش؟ نجبد معاها الحكوك. هكا هو يا بيه. وشنو هي الماكلة البنينة تحب تطيبها انت؟ الجاتو. شنو هي؟ الجاتو. الجاتو؟ وتجيب للدكتور كيت شوية جاتو ولا لا؟ تجيب لي تعمل بالشوكولا تعملوا؟ أي. تعطي لأصدقائك؟ أي. يا بيه. هيا تنجم تغني لي غناء؟ أنا البرتقالة شكلي مدور لوني أحمر لا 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 لوني أصفر لا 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 لوني برتقالي لوني برتقالي لوني برتقالي لوني برتقالي. أصدقائي ننصحكم في شهر رمضان ناكلوا البرتقال مادام موجود، هو فيه الفيتامينات وراهو صحي على الاخر وباهي للاطفال البرتقال. ونقول لكم شاهية طيبة. دكتور كيدز.